السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم تجربة مليكة. غنحضر معكم بسبوسة اقتصادية وكتجي زوينة وخفيفة وكتجي سهلة في المقادير ديالها. بسبوسة ديال السميدة كتجي خفيفة وزوينة، وانتم كلشي كيكون عندكم في الدار، اقتصادية. من بعد غنمشيو ان شاء الله المقادير. بسم الله. عندي دابا هنايا السميدة، عندي هنا كاس سنيده، كاس لاروب الزيت، كاس العصير ديال الليمون، عندي هنا جوج بيضات، هنا جوج خميرات وفاني، هنا شوية القشور ديال الحامض محكوك في الحكاكه رقيقه. عندي هنايا جوج بيضات غنديرهم في المولينيكس يطحنوا، ها هما نديروهم في المولينيكس يطحنوهم. والسكر تقريبا هنا قلت لكم كاس ديال السكر، طحنوه مزيان يدير البيض مع السكر. نزيد شوية الملحة، تقريبا ربع معالق ديال الملحة. هنايا كاس لاروب ديال الزيت، هنايا كاس عامر ديال العصير. نطحنوا دابا الخليط كامل، تزيدوا عليه ديك شوية الحامض اللي حكيناه. ايوا ما ديروا لنا j'aime، ما تنساوش. غنزيد عليها vanille، واقتصادية وزوينه وكتجي خفيفة. غنطحنوا هذاك الشيء مزيان في الطحان. غنزيدوا عليها السميده، زلافه تقريبا، زلافه ديال السميده هي رابعه ديال السميده، كديريها كاملة باش تجيك نيشان في المقادير، تجيك مزيانه. وطحنيها حتى هي شوية باش ما كتجي معلكه. ها انتم شوفوا دابا من بعد ما طحنتها غنطحنها نخويها في شي سوبيره. انا خويتها دابا في سوبيره، عاد نخلطها، نزيد عليها الخمارات. الى عجبكم الفيديو تابعونا ان شاء الله وصلكم الجديد. انا من بعد دابا من ما درتها في هذيك السوبيره نبقى نخلطها. غنزيد عليها ديك جوج خميرات في الاخر. هاد الخميره نخليها حتى الاخر باش ما حيت الخميره اللي درتيها في الطحانه شوية كتخليهاش تطلع. والفران تاع ديريه يشعل حتى يسخون، من غادي يسخون تنقصي عليه بحال عاد طيبي الكيكه. دابا نخلطوا هذيك الخميره مزيان، نخلطوها بعد ما ندهنوا هذاك المول، نوجدوه ندهنوه بشوية الزبدة ونرشوا عليه شوية السميده ولا فينو اللي عندكم اللي كاين في الدار. انا كنسهل الامور، الواحد اللي عنده في الدار يقضي بها. ها انتم دابا من خلط الخميره مزيان، تخلطوها مزيان، حيت دابا من كتخلط السميده وهي كتشرب هذاك العصير، حيت هي شوية حرشه، السميده حرشه. وجربوها وردوا عليا ان شاء الله. من بعد انا ما كملتها دابا، خلطتها مزيان. انا غنديرها دابا في المول اللي سبق ليا دهنتو ودرت عليه شوية سميده ولا اللي كاين عندكم ديروه. انا دابا خويتها، نتوما شفتوا كي دايرة الخفة خفيفة، رابعه في جوج البيضات وكاس ديال الليمون، رابعه السميده. هانتوما دابا انا ملي درتها دابا خويتها في المول، غندخلها للفران. راه قلت لكم الفران كيفاش ديروا، خليوه يسخن شوية ودخلوها الفران ونقصوا عليه بحال عاد طيبوا الكيكه. كاس ديال العصير ديال الليمون، وعندي هنايا معلقه ديال السكر سنيده، وعندي هنايا تقريبا جوج معالق كبار ديال crème pâtissière. غندير هاد المعلقة هادي، هانتي المعلقة الاخرى ما عامراش بزاف. صافي، وغادي نحركو وغادي نديوه البوطه، نبقاو معاه مع التحريك، غنحركوه حتى يختار شوية. وانتم اللي عندكم في الدار يا ال confiture يا اي حاجة اللي عندكم تذوقوا بها. بقى ما نحيدش بالتحريك هكا، نبقى نحرك حتى تيختار. من بعد ما اختار كتخليه في البوطه حتى يختار. هي من بعد ما طابت جات خفيفة، جات خفيفة نيت. دابا نديرو لي غادي نديرو فوق منها من بعد غنبقاو نسقيوها دابا هكا بهاد الكريمة. وانتم عارفين دابا الفران تسخنوه شوية تيسخن وتنقصوا عليه البوطه وديروها هي وتخليوها بحال كطيبوا الكيكه نيشان. هانتوما دابا انا ندير عليها داك الكريمة، وانتم غادي نديروا اللي عندكم في الدار، يا confiture يا الشوكولاط، يا نتوما على حسب الاختيار، وتزيد تذوقوها نتوما، وكتجي زوينة وخفيفة واقتصادية مع الوقت. ها نتوما مزيان ديروا الجناب وديروا قادوا هذاك الكريم، ولا بغيتو تعمروا حتى الكريم بالحليب راه تيجي زوين، ديروا معاها. انا كنت دابا كندردر الكوك هو اللي عندي في الدار، وانتم اختيار اللي عندكم. كيجي الكوك مع الليمون. هاي من بعد ما درنا لها الكوك، وانتم كي جاتكم وجربوها وردوا عليا ديك الساعة ان شاء الله راه جات زوينة. هاي دابا نقطعها وتشوفوا معايا الاخر ديالها كي جات. نقطعها بالموس على حسب التقطاع ديالكم كما بغيتو تقطعوها. يلا هانتوما بالصحة والراحة وكل شيء. هي.